سي ان موين دو ديفونس ديال لورغانيزم فاس ملي كيدخل اي كائن اي حاجه. اول حاجه كتكون ديك لا برودكسيون ديال لا شبح حيت كتقتل لينا بعض الجراثيم، و سي اون رياكسيون دو ديفونس يعني حيت الداخل ديال الجسد ديالنا كلشي كينوض بحال غادي يدافع على مرض ولا جرثومه ولا فيروس دخل، اذا كيطرنا ارتفاع من درجه الحراره. اذا هذه هي لا ديفينيسيون سيانتيفيك ديال الارتفاع. من ناخذوها دائما سي ان بون سين. بيان سور هي خطيره بزاف سورتو عند لو نوريسون. لو نوريسون يعني حيت خصني نسربي دغيا ولا بدا ما نخليش درجه الحراره 38.5، خاصني ولا بدا نعطيه الدواء نشوفوا واش ما عطاش واش غير السنينات، يعني كيكون فراجيل لو بيبي. الناس كبار حنا بعض الفراس راه بعض الفراس ما كناخذوش، كتحس براسك راك عيان راه فيك غير شويه سخانه كتقول واحد النهار ولا يومين على ما كدوز ديابو. دونك سي اون ايبيثيرمي كونترولي، يعني راه ماشي غير كتجي هكذاك، راه لورغانيزم ديالنا هو اللي كيقوم برفع الحراره ديال الجسد سور لاكيل لا تيرموريغولاسيون. يعني راه مع ديك ارتفاع الحراره لي ميكانيزم ديال اللي كيجير ديك لا تيرمو ارتفاع درجه الحراره راه في لو كور ديالنا كيبقاو كاملين كيشتغلوا، يعني ماشي غير عامل خارجي ولا لا، راه لو كور ديالنا حتى هو راه كيبقى خدام بلا تيرموريغولاسيون، ولكن راه كاين عوامل كتخليه ما كيقدرش هو يهبطها بوحدو، اذا كتكون ديما راها طالعه. مي لا تيرموريغولاسيون او نيفو ديال لو كور il continue à travailler à fonctionner normalement. Diapo. نشوفوا لي تكنيك دو بريز. هنا جو بونس راه كنا عارفين، غير هنا كيعطيونا هذيك بوكو بلوس يعني توضيحات كثيره على كيفاش يمكننا ناخذ. في لا براتيك تقريبا ما كنديروش هادشي كنديرو مثلا الا كان شي مريض في حاله صعيبه مثلا في المستشفى ولا في العياده ولا هذا، يعني غادي كنحاولوا راه غتشوفوا حيت خصو يبقى ناعس واحد 15 دقيقه باش كيتستابيليزا لو كور. غناخذوا لا طومبيراتور وكنقيدوا فوقاش خدينا لا طومبيراتور وشحال كانت، وكناخذوها انترفال ريغولي باش كنشوف واش غدا كتطلع واش سي ستاب ولا باش يعني كنحاولوا ناخذوا الماكسيموم دانفورماسيون. لا بغينا هاد المعلومات فاش كنجيبوها عندكم، حيت باش كيجي عندكم اي زبون ولا اي شخص مريض ولا عيان، حيت راه كتكون ولا دار في الدار دابا كلشي عنده، اللي عنده وليدات عنده تيرمومتر. الناس كبار كنا كنحسوا براسنا كيكون عندنا سخانه، يعني ملي يجي عندك راه كيقول لك راه قلبت راسي راه مسخون، وراه العلامات ديال السخانه تقريبا كتكون راه باينه، غيجيك وجهه احمر، غيجيك كيعرق بزاف، غيجيك يعني هاد المعلومات كلها كيمكننا في لا في براتيك ديالكم كوتيديان. ماشي ما حيت حنا ما عندناش ماشي في مستشفى ولا باش يمكن هنا في الحالات يعني اللي كتكون بعض الحالات صعيبه ولا في المستشفى ولا عند النوريسون مالاد غادي نديروا هاد لي زاليمون كاملين اللي هي في لا في براتيك. الواحد اللي كيكون حاس راه ديك الساعه كيجي كنعطيه، والحمد لله كاين حيت كاين الادويه هذيك لا سيكوريتي لا توليرونس ليكسبيريونس ديالكم، يعني الحمد لله كتعطيهم بواحد الثقه اللي كبيره. ما كاين باس نعاودوا غير نذكروا بهم كما قلنا. الواحد خصو يبقى اوروبو واحد 15 دقيقه. لا نعرفوا غير معلومات عامه، لا طومبيراتور ديال النهار في النهار كتكون ديما هابطه واحد شويه ولا ايكال 37 درجه. غادي نشوفوا بان لا طومبيراتور اورال حيت اللي كياخذها من الفم راه كتكون زايده بواحد 0.3. لا طومبيراتور ديال لو سوار اي سوبيريور حتى هي 0.3 حتى 0.6. مي هادو صغيورين ما غاديش يبدلوا. مي مثلا الا كان واحد عنده 39 الا خدينا غتولي 39 ونص راه غيحس بالارهاق غيحس بالعيا. La température rectale كتكون supérieure حتى هي de 0.3-0.6 à la température orale. وغابلون que la température la plus élevée في لو سوار كتكون تقريبا ديال الجسد ديالنا كتكون واحد في فيغ 6 ديال العشيه فين كيكون الجسد ديالنا، يعني لا طومبيراتور ديالو، ولكن راه هنا في ليطا نورمال راه عاديا كتكون اعلى درجه الحراره ديال الجسد غتكون في 6 ديال العشيه. حقا ما عرفناش علاش، مي دابا في التجارب اللي داروا في لي زيتيود اللي دارت تقريبا فاش كيعبروا جميع التسويه كامله لقاو بان في السد الشيء كتكون زايده، غتكون زايده بداك 0.3 0.6، يعني ما غنحسوش باننا مرض ولا عندنا السخانه، مي كتكون طالعه درجه الحراره. الوغ لا طومبيراتور بو ايتر اوسي بريز. دابا عرفتوا كتخاد في الاذن كيديروها بزاف لي بيدياتر اللي عنده وليدات. علاش لا فورم ريكتال بارفوا ما غنعرفوش نستعملوها، نقدروا الدري ما كيخليكش ديرها. دابا ولا كيديروا ديال الاذن حتى هو راه مزيان. خرجوا دابا دوك جداد دوك فرونتال يعني حتى كيحطها، وهادو كلهم راه يسونفيال. يعني الحمد لله العلم كيتطور وكيعطينا وسائل باش ناميليوريو لا كاليتي دو في، يعني حتى لي مويان كيوليو ساهلين. Alors, les aspects et périodicité et durée. Alors, il faut noter que la température, il faut noter, حنا قلنا فاش كياخذوا مثلا فاش يكونوا في المستشفى راه غياخذوا لا طومبيراتور وكيقيدوا درجه الحراره، كيقيد الوقيته فاش خداها لا بريز
لا تكنيك اللي دار، حيت باش انا خداها بواحد لا تكنيك خصو يكمل بهذيك لا تكنيك، حيت راه شفنا كيكونوا بعض الديفيرونس. الا مثلا خداها في الاذن ديالو خصو يكمل ياخذها، حيت الا خداها من الفم ولا غيطار راه غيكونوا دي ديفيرونس اللي يقدروا انفلونسيو لو دياغنوستيك ديال لو باسيون. افيكتوي ومن بعد راه كيديروا واحد لاكور باش كيشوفوا لا تمبيراتور كيف غادا، مثلا حيت غتبدا لا تمبيراتور غيبدا يعطيه الدواء، غادي يشوف واش لاكور طلعات وبدات كتهبط لينا، يعني راه بدا التحسن. كتعطينا حيت ملي كنكونوا مرض كتطلع احنا لو سين ديال لا فيبر راه كيعطينا سين بانه كاينه لا مالادي. ملي الحمد لله كنبداو نتحسنوا راه كتبدا تهبط درجه الحراره، كيكون ديما سي ان سين بوزيتيف، حتى هو كيعرف بان مثلا هذا الدواء راه بدا كيعطي المفعول ديالو. ولا راه عاوتاني ملي كتهبط كناخذ الدواء كتطلع، اذا راه كاين شي حاجه اخرى، راه واخا راه غير الدواء ديال السخانه اللي هبط السخانه، صافي الدواء اللي غيقضي على المرض راه باقي ما بداش كيدير المفعوليه ديالو. لي مود دانستالاسيون ديال لا فيير كتقدر تجينا بروتال، راه عارفين كتكون واقف ما عليك مالك راه كتجيك السخانه. تقدر تجينا بروغريسيف، بعد خلاص راه كتبدا طالعه غير بشويه بشويه، يعني حتى المريض ما كيحسش كيقول لك لا راه كتحب بخير شويه كنبدا نعيا ولا هذا. ولا كتكون انسيديوز، هذه لاحظت كتكون في لي مالادي انسيديوز بحال يعني فيها دي بياج، ما كتحش، يعني بنادم ما غيحش بانه فيه راه فيير، هو راه كاينه اون فيير ولكن بحال مخبيه. لاحظت كتكون في سيغتان مالادي كي سون تري غراف. ديابو لي تيب دو فيير كاينين quelques définitions حتى هما اللي قلت في زينوتي غيكونوا انتريسونت. كاينه لا فيير بلاطو، يعني كتطلعنا درجه الحراره وكتبقى عاليه، هذه كنسميوها فيير بلاطو، يعني حيت بلاطو طلعت لواحد النيفو وبقات مستقره فيه. لا فيير اوندولونت كما السميه ديالها اوندولونت، وهي كتطلع لينا وكتهبط السخانه، حتى هي هذه من لي ديفينيسيون ديال لا فيير. périodique et intermittent avec des intervalles sans اللي كتطلع وكتهبط غير كتطلع وكتهبط. ملي كاينه دي فيير كتطلع السخانه وتهبط، تبقى بواحد الانترفال ما كاينه السخانه عاوتاني كتطلع لنا السخانه، يعني يكون واحد الانترفال. هنا غير مشاو يعني في الدقه ديال الدقه، يعني غيحتاجوها مثلا اللي غيبغي تشخيص ديال بعض الامراض اللي غتكون صعيبه. يعني انا كنهضر دابا انا باش نعطيكم معلومات يعني واخا بتدقيق مي للافاده. اي رينيتونت ولا اكتيك، وهي حتى هي كتكون في بعض لي مالادي اللي فريمون تري غراف. حتى هي لا ديوري ديال لا فيير كنسميو فيير ايغو ملي كتكون اقل من ايغو ريسونت، كتسمى ايغو ريسونت سافو دير قل من 5 ايام. الا كانت ما بين 5 ايام وقل من 20 يوم سي اون فيير ايغو. ملي كديباسي لينا 20 يوم كتولي اون فيير برولونجي. هذه حتى هي اون بو كلاسي لا فيير حسب هاد المعلومات. ملي كتكون ايغوريسونس 5 ايام يعني لا مرض كتكون يلاه بدات، بعد الفترات كتولي برولونجي، سافو دير راه كاين شي حاجه سيريوز يفو شيرشي لاكور. الوغ وي في لا فيير واخا غادي نشوفوها من بعد، لا فيير ديما راه غنداوي لا فيير، ولكن خصني نداوي شنو هو اللي عطاني لا كوز ديال لا فيير. خصني نداوي لا فيير حيت بعد كما قلنا عند الاطفال عند لي نوريسون، حيت سا بو اتر سي فيتال، يعني خصني نعتق بعد ما ناخذ لا فيير. وبيان سور الى مثلا فات ليا 48 ساعه وهاد لا فيير ما بغاتش تهبط، ايوا راه السيد خصو يمشي عند الطبيب ديالو، حيت خصنا نقوموا ببحوثات اخرى نشوفوا كيس كيصرا. بارفوا غير يعني العيا مثلا واحد العيا اكسيسيف ولا اون اكتيفيتي فيزيك اكسيسيف راه كتقدر تطلع لنا لا فيير، سي نورمال. اذا هذيك نهار يومين راه صافي كتحيد. ولكن اذا بدات فات ليا 48 ساعه ولا بدا استشاره طبيبيه. ديابو لي سين اللي كيمشيو مع لا فيير راكم عارفينهم كاملين. لو بو ديالنا مول السخانه كتلقى ديما عنده لو بو، علاش؟ حيت كي دي شالور دي لورغانيزم راه خدام اكثر، يعني غتلقى لي باتمون ديال لو كور ديالو غتلقاهم طالعين. لو ريتم ريسبيراتوار راه شتو حيت سا دون اون فاتيغ لا ريسبيراسيون ديالنا غادي تطلع. روتونتيسمون سور لا كونسيونس، لاحظ كاين حيت كيغير راه كتجي السخانه كيسخف، يعني معروفه في الفيير انتونس. كاين اللي كتجي ليكزيستونس دو فريسون دو سيور دو ميالجي، حيت لي دولور مسكولار سا دون دي دولور مسكولار d'arthralgie et des signes viscéraux même في الامعاء ديالنا. يعني راه عارفين هادو الحالات هادو كلهم غير دي سين كيمشيو لينا حتى هما مع لا فيير. ديابو لي سين دو غرافيتي، هادو السين عاديين قلنا لي سين دو غرافيتي كي بارفوا كيطلع لنا لي باتمون ديال لو كور كيفوتوا لنا 120 ضربه، يعني لا راه لا فيير هي فريمون تري امبورطون. هنا خصنا يعني نديروا وسائل كبيره باش نعرف هكذا نهبطوا على الكونفيغوراسيون ونشوفوا شنو واقع عند هذاك الشخص. لا فريكونس ريسبيراتوار حتى هي بلوس دو 24 ريسبيراسيون بار مينوت.
tension artérielle كتطلع حتى هي les signes de déshydratation تما attention les signes de déshydratation راه حتى هما من لي سين لي غراف سورتو عند لونفون حتى هو الله يحفظ راه السخانه داكشي اش كنقولوا مع السخانه دائما كنعطيو يشرب يحاول يشرب الماء منها غادي ليغاداسيون ديال لو كور منها حتى الماء اللي كنعطيوه راه كيهبط لينا واحد شويه السخانه. الوغ لي تروبل دو كونسيونس الا كان كيغيب الواحد ولا بدا من اوسبيتاليزاسيون حيت ديك الساعه نقدروا ناخذ يتوشاو لنا بعض الاعضاء اخرى يعني كما هو لا فيير كما كتقدر نقولوا هي حاجه بسيطه ولكن راه فيها واحد الحالات اللي كتكون خاصنا ولا بدا يعني ماشي غير استشاره راه خاصنا يعني نشوف في السبيطار تكون اون هوسبيتاليزاسيون كومبليت ديابو لي زوريجين ايتيولوجي راه عارفينهم يعني كاينين بزاف ديال كاين دوريجين كثار اللي يقدروا يعطيونا كما قلنا غير لا فاتيك ايفور انتونس انفيكسيوز تقريبا 50% ديال السخانه اللي كتكون ولا الحمى اللي كتكون كيكون ديجا حيت على جراثيم اللي كتكون دخلت للورغانيزم ديالنا ولا رياكسيون كتكون افيك اون فيير en rapport avec les maladies systémiques هما كيقدروا يعطيونا دي فيير تقريبا 5% حيت الحمد لله ماشي كثار بزاف لي زانفيكسيون حيت حنا عارفين كاينه حاجه ما مزياناش كيضربنا البرد الرواح هادو كلهم وسائل في الصيف كتاكل شي حاجه اللي فيها كثيره شي حاجه كتعطينا واحد شويه ديال السخانه سي نورمال هادو مالاش 50% لي مالادي سيستيميك الحمد لله حيت لي مالادي شويه كيكونوا غراف كاينه 5% تقريبا حتى هما كيعطيونا دي فيير هيماتولوجيك اي تيمورال الله يحفظ كاين سيغتان حتى هو سيغتان كونسير حتى هما اللي كيعطيونا دي حتى هما سا ريبريزونت 5% de fièvre prolongée inexpliquée. Aucun d'origine diverse, fièvre médicamenteuse, qui est parfois qui ont des interactions médicamenteuses ou là une allergie à un certain médicament, qui est allergénique déjà, qu'est-ce qu'on a irtifaa درجة الحرارة, ou les fièvres par déshydratation, حيت لا le corps ديالنا نشف من الماء راه غادي تطلع درجة الحرارة، سي لوجيك حيت كنعطيو واحد الكمية ديال السوائل غتنقص في الدم ديالنا راه غادي درجة الحرارة غادي ترتفع وغتعطينا حمى. Les traitements. Alors la fièvre étant le symptôme d'un état pathologique. يعني في غالب الأحيان كتكون يعني مسحوبة بواحد المرض. خاصنا كما قلت tout à l'heure خاصنا نتريتيوهم بجوج يعني خاصنا نتريتي المرض و لا fièvre بجوج. Alors il faut traiter une fièvre mal tolérée chez l'adulte et surtout chez l'enfant le nourrisson. Le nourrisson أنا كنعطي واحد l'expression غير كنقول بحال اللي كتكون كتفيد الحليب كيغفلك ديما الله يحفظ. الدري صغير إذا كانت عنده سخانة حيت à 38,5 راه خاصني نعطيه ان تريتمون ديال انتيبيريتيك ولا علاش حيت الله يحفظ لو بيك كيديروا هما يعني في الاورغانيزم ديالو il n'est pas très développé باش يمكن له يقاوم اكثر يعني لادولت راه يستحمل شويه ما غاديش تطلع عليه درجه الحراره لادولت قرا 39 ونص 40 راه راه واقف مسكين وصابر لونفون لو نوريسون لا يعني 38 ونص راه خاصنا نحدي soit par des bains, soit par un antipyrétique et plusieurs substances antipyrétiques lutte-en-cancer sont utilisées en prescription médicale يعني الحمد لله كاينين ادويه كثيره غادي نشوفوهم كاملين وغنهضروا عليهم بالتلخيص كاملين ديالو لو شوا دي زونتيبيريتيك كيفاش يمكن نختاروا ان انتيبيريتيك اول حاجه كنختاروا لا سيكوريتي اي لا توليرانس سورتو في لو كونساي يعني اول حاجه غادي نعطيها خصنا نعطيك شي حاجه اللي غتكون فيها اون توليرونس لو ماكسيموم بوسيبل نقولوا 99% الحمد لله غتكون اون سيكوريتي توتال اون فونيتر ثيرابوتيك لارج سافو يمكن لي نعطيه جميع انواع لا فيبر يمكن لي نعطيه هاد لي تريتمون اللي عنده اون رابيديتي داكسيون علاش كما شفنا كاين عند لونفون ولا عند لاديس ولا يعني كنهبطوا درجه الحراره كتحسن الصحه ديال الشخص ولا ديال يعني الجنين الصغير لو بيبي ولا لونفون ولا النوريسون واللي عنده les effets secondaires et risques de surdosage intentionnel ou accident. Les effets secondaires, c'est le médicament, les effets secondaires le minimum possible et le risque de surdosage, la marge de sécurité d'IMA, qu'est-ce qu'on a diapo. Les médicaments antipyrétiques qui le paracétamol, les arphénocaline, qu'on a 60 mg par kilo par jour, un l'enfant nourrisson. تكون 4 خطرات هادو ما غاديش عارفينهم كاين ليبوبروفين اللي خصنا نعطيوها 20 30 ملغ بار كيلو بار جور كنعطيوها 3 فوا بار جور
كاينه لاسبيرين. لاسبيرين الوغ هنا غير احتياط ماشي راه دواء مزيان، ولكن عند لونفون الى نوريسون راه مثلا في الولايات المتحده في لي زيكول المدارس الانجلو ساكسونيه ما كيعطيوهاش اون بروميير انتونسيون عند لونفون لو نوريسون، سورتو كاع لو نوريسون. علاش؟ حيت الله يحفظ في لي انفيكسيون مثلا اون انفيكسيون كتجينا ريجينا ما يمكننا نعرفها واش بكتيريان ولا فيرال، ما كنديروش بريليفمون ولا تحليله. اذا هذاك لونفون الله يحفظ ملي كنعطيو لاسبيرين لاسيد اسيتيل ساليسيليك مع اون انفيكسيون فيرال يعطينا الله يحفظ لو سيندروم دو ري كي هي اون مالادي برينال. كيكونوا بوكو دالرجي، داكشي علاش كنحاولوا ايفيتيو بون ماكسيموم هاد القام ما كيعطيوهاش باش حيت ما كان غادي يجينا مريض، حيت بارفوا يقول غيكون غير يكون في ان فيروس، يكون ان فيروس وما يمكنش تعطيها له، يعني غتكون بلونتيلوفيس غنحيدو هاك الفيروس نخلينا في الباراسيتامول والإيبوبروفين. Diapo. Alors le paracétamol est utilisé en thérapeutique depuis 1955. هذا كيعطينا بانه الحمد لله هذا لا موليكول il existe depuis très longtemps. وكل ما كانت الموليكول قديمه بزاف كتكون عندها لو ريكول. لو ريكول وهو يعني اي حاجه فيها الضرر راه غتكون بانت. الوغ راه هي اللي كانت ديكوفيرت قبل من 1895. العلماء اللي كانوا كيلقاوها كيما بزاف ديال لي ميديكامون لقاوها بارازار، يعني كانوا خدامين على واحد الموليكول ملي كياخذها الاورغانيزم وكيديروا التحليل ديالها كيلقاو ديك لا موليكول ديغرادات اون دو موليكول، واحد لا موليكول والباراسيتامول. ديك الساعه هما ما عارفينش، قالوا هاد لا موليكول كياخذ هاد الذات، هما كيديروا بحوثات عليها. ملي دخلت الذات ديالنا ديغرادات خرجت موليكول والباراسيتامول، وبقاو كيديروا البحوثات لقاو هذاك الموليكول الثانيه عندها ان رول انتي بيريتيك، يعني كتهبط لنا السخانه، وهما شدوها بوحدها، يعني خداوها بوحدها. وحتى 1955 عاد في لي زيتازوني الولايات المتحده الامريكيه هما الاولين اللي خرجوا لها لايمان واستعملوها. سنتين من بعد عاد استعملات في فرنسا. يعني من الحمد لله هذه يعني غير كيفاش هذا اون بتيت هيستوار على كيفاش لقاو الباراسيتامول. Le paracétamol, c'est l'antalgique, c'est-à-dire une action à la douleur, classé par l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, comme c'est un antalgique de palier 1. يعني هو أول واحد غنعطيوه في les douleurs ديال الباليي 1 كما عارفين كاينين باليي 2 و باليي 3. باليي 1 كنقدروا نعطيو لو باراسيتامول اللي كيعطينا حتى هو ديكسيلون ريزولتا. Le paracétamol possède également une propriété antipyrétique dont l'efficacité est comparable à celle de l'aspirine. علاش؟ حيت كانت الاسبرين هي الاولى. اي موليكول غادي تجي خصنا ولا بدا كنكومباريوها على ديك الاولى اللي كاينه، يعني لي ريزولتا الحمد لله ديال الباراسيتامول في لونتيبيريتيك، يعني فاش كتهبط لنا لا فيغ حتى هي افيكاس بحال الاسيتيل ساليسيليك. Le paracétamol a l'avantage d'une excellente tolérance. هذا هو لو بلوس اللي جاب لنا لو باراسيتامول، حيت عندنا بلوس دو توليرونس en particulier على لو بلان ديجيستيف. سي فري كيما عرفتوا البحوثات الاخرى الناس اللي كياخذوا الاسبرين على مده طويله كيطراو عندهم مشاكل في الاستوما. لو باراسيتامول ما كيعطيش هذا المشكل. permettant son emploi en première intention chez l'enfant، يعني chez l'enfant ou la femme enceinte يمكن نعطيها ثقه كامله 100%. سورتو والحاجه اللي كنقدروا نعطيوها لا فام اونسانت ولا لا فام كيالات كيكون ديما عندها يعني مستوى عالي من السيكوريتي ولا توليرونس. Diapo. Les actions antipyrétiques, alors par activité sur le centre thermorégulateur. C'est vrai, les études ils ont démontré que le paracétamol a une action à l'hypothalamus qui gère les températures, la régulation du corps, il a une activité à l'hypothalamus. Donc il agit également sur les prostaglandines, qui est même une étude récente, une action à la واحد لي سيلول على لي كوكس 1 كوكس 2 مي بلا ما نكثروا في هذا، مي حتى هو عنده اون اكسيون على لي بروستاغلاندينز كي في عنده اون اكسيون بويسونت على لا baisse de la température, donc il est utilisé comme antipyrétique. Alors si de nombreux médicaments ont une action antipyrétique, alors 4 seulement ont l'AMM. حيت كاينين بزاف ديال الادويه عندهم اون اكسيون antipyrétique ولكن اللي عندهم لوتوريزاسيون دو ميس سور المارشي راهم 3 فقط. كاينين يعني بلا ما حنا علاش باش نبقى علاش كنعطي ان ميديكامون في لايمين ديالو حتى حنا فوزيت فو نو لابوراتوار فو لو ميدسان فو اون طون كو فارماسيان راه فوزيت كوفير. علاش كتعطيها في لايمين ديالو ماشي كتعطيها اور ايمن. كاينين بعض الادويه راه الطبيب مثلا الطبيب كيقدر ياخذ مثلا خطرات عند شي مرض كيعطي شي حاجه ما كايناش فيها، ولكن هو كيتحمل المسؤوليه ديالو.
اذا حنا علاش لو كونساي من الاحسن نبقى في لاي ام بعدا او موان راني في لوتوريزاسيون دو ميز سور لو مارشي لي موليكول اللي عندهم لاي ام كوم ميديكامون انتي بيريتيك وهما الباراسيتامول ليبوبروفين كيتوبروفين ولا اسيتيل اسيديك هو لاسبيرين اللي كان ديكونسيوها غير عند لونفون نوريسون بور لو ريسك ديال اون اسوسياسيون الا كانت اون انفيكسيون فيرال. هذه غير هي المعلومات من الاحسن حيت مثلا نقدروا نقولوا بزاف ديال حيت كيما شفتوا كاينين لي زونتي انفلاماتوار كاينين دي زونتي انفلاماتوار تقدر تكون عندهم لاكسيون اونتي بيريتيك ولكن ما عندهمش لوتوريزاسيون دو ميس سور مارشي باش يتباعوا. ليبوبروفين مثلا علاش حيت ملي كنهبطوا له لا دوز ديالو كيمكن له تكون عنده اون اكسيون اونتي بيريتيك ما كتكونش عنده لاكسيون اونتي انفلاماتوار حتى كنطلعوا له الدوزاج ديالو عاد كتجينا لاكسيون اونتي انفلاماتوار. هذا هو دونك خدا l'autorisation de mise sur le marché comme antipyrétique, c'est-à-dire et même antalgique. Alors le paracétamol, en raison de sa bonne tolérance aux doses thérapeutiques, est à utiliser en première intention chez l'enfant. La posologie, علاش on insiste على l'enfant حيت هو كيجيو كثار الوليدات الصغار من الاحسن 60 ملغ كيلو جور. ودابا الحمد لله في الجميع يعني في لي باكي كاملين راه كنديروا سوا لاج سوا لو بوا باش كنفاسيليتيو لوتيليزاسيون على لي مامون. يعني كاين في لا سسبونسيون راه كاينه لا بيبات غادي لو بوا وكاين حتى لي بوا حنا غادي نشوفوهم باش كيكون مثلا سوا 15 ملغ كيلو سورتو لي ساهلين الكبار غنشوفوا en fonction ديال لاج وديال لو بوا. Sur la persistance de la fièvre en dépit d'une dose insuffisante d'un antipyrétique justifié, l'association. هنا مثلا ملي كيكون عندنا دي فيير طالعين بزاف كنعطي مثلا باراسيتامول ولكن كتبان لي دازت 4 ديال الساعات مثلا حيت اون كات كريز ولا 6 ديال السوايع ولا تمبيراتور ما بغاتش تهبط اذا ولا قبل مثلا حيت ملي غناخذوا وقوف ديال واحد نص ساعه غتبدا تهبط ليا كناخذوا مثلا ساعتين وباقي ما بغاش يهبط ليا لا تمبيراتور كيمكن ليا في هذه الحاله من اسوسي اون دوزيام موليكول. ما كناسوسيش الباراسيتامول باش ما نعطيش ان سور دوزاج mais كيمكن لي ناسوسي اون دوزيام موليكول ليبوبروفين مثلا فوق حيت هادو في لي كا دو فيير سيفير. وبعد خلاص راكم عارفين راه كيجي عندكم الامهات راه خلاص كتعطي دو زونتي بيريتيك الله يحفظ وكيقول لك راه باقي يعني خصك دير له الزفاز كاع على راسو دوش تغسلو اتونسيون في لا دوش خص يكون ما يكونش بارد ما يكونش لا تمبيراتور ديالها تكون فريمون تري تياد ناقصه واحد 2 ديال الدرجات ولا 3 يعني باش ما يكونش ان شوك تيرميك سورتو عند لونفون ولا النويس. Les pathologies très rares mais représentant هذا لو syndrome de Rey باش يعني هنا دوينا عليه قبيله يتوصل شي لونفون سورتو اللي افيك une infection virale كما قلنا. ندوزو ديابو باش ما نطولوش هاي. Alors l'Institut national هنا يغلقوا بان جميع لي زورغانيزم انترناسيونال سيانتيفيك كلهم كيأكدوا يعني بان le paracétamol peut être utilisé avec toute sécurité comme antipyrétique. Diapo. Pour information chez l'enfant, la dose toxique, يعني من المعلومات نعرفوا علاش ما قلنا ما ندوبليوش ليه لا دوز حيت entre 100 et 150 mg kilo jour c'est une dose toxique. داكشي عند لونفون كنعطيو 60 mg kilo jour. كاين حتى لي زاميريكان كيعطيو حتى 80 mg kilo jour ولكن من 100 حتى 150 اتونسيون لا حيت هنا ما غادي يولي ضرر اكثر ما غادي يولي نفع. الله يحفظ حيت غندوزو لا توكسيسيتي ديال لو فوا ان شاء الله اون بو ديك الساعه اون بو توشي لو فوا ان اورغان نوبل الله يحفظ كي هي ايريفيرسيبل بارفوا ولا طلعنا في دي دوز توكسيك كبار يعني لي زاكسيدون لي دوماج اللي كيكونوا ils sont irréversibles. Chez l'adulte elle est estimée entre 8 à 10 grammes يعني الواحد خصو ياخذ 8 غرام ولا 10 غرام يعني في خطره واحده ديك الساعه راه كيولي على هذا الشخص هذا. ديابو لونتيدوت بغي باش تاخذوا يعني الله يحفظ اون كاج شي واحد خطا دوز كبيره كنعطيوه لو ان اسيتيل سيتيلين. وإلا قلبنا على لو نوم راه كاين في المغرب واحد الدواء اللي فيه لو ان اسيتيل سيتيلين هذا كيتخاد ديك الساعه الا كانت ان سور دوزاج باش كنحاولوا يعني ليميتيو ولا كانوا كيبغيو هذا اون كا دو سور دوزاج. الحمد لله في المغرب ما كاين ديالي سوف الا كان شي واحد الله يحفظ كيبغي ينصحها ولا يعني دابا الحمد لله لوتيليزاسيون كورون ديال كو سوا في الديور ولا عند يعني عندكم ولا عند الناس حنا عارفين بان خصني نبقى في لي دوز ثيرابيوتيك ريكوموندي ما كيكون عندنا حتى شي خطر. ديابو l'absorption ديالو هنا غير بوغ دير راكم عارفينها كاملين عندي اون اكسيلونت توليرونس اون اكسيلونت ابسوربسيون راه حنا كنشوفوا بانه
il est absorbé rapidement, et l'action, l'efficacité elle est très rapide, le paracétamol. La concentration plasmatique maximale c'est atteint 30 à 60 minutes, même les grandes fièvres, qui ياخذوا le patient كتهبط درجة الحرارة ديالو. Le Tmax, des informations pour parler de l'efficacité et de la bonne tolérance ou l'action rapide de le paracétamol. Diapo. La distribution ديالو عارفينها كيمشي في لي تيسيو كاملين يعني فين ما كان شي لا فيير ولا تردد راك عارفين يعني كناخذ لو باراسيتامول لاكسيون ديالو سي لورغانيزم ديالنا كامل. ديابو. لا ليزون بروتييك حتى هي كنقولوا علاش حيت سورتو ملي كنبغيو ناسوسيو ان ميديكامون كل ما كان الميديكامون عنده ليزون بروتييك هابطه ça veut dire qu'on peut l'associer à bzaf ديال لي ميديكامون كتكون عنده ما il va pas rentrer en contre-indication ou là en interaction médicament donc ما غيكونش بزاف ديال les interactions وكتكون حتى الافيكاسية rapidité d'action ديالو داخله. Le traitement, les indications راكم عارفين la douleur oui حيت c'est un antalgique d'intensité légère à modérée حيت قلنا c'est un antalgique palier 1 et bien sûr pour les états fébriles ça veut dire tout type de fièvre le paracétamol est conseillé. Diapo. Chez l'enfant, il y a un impératif de la posologie aérienne, sur l'enfant, il faut respecter 60 mg kg jour. Est-ce aussi, maintenant, on n'a pas respecté les 60 mg kg jour, on n'a pas l'efficacité. Parfois, il y a le poids, on a la dose précise, on a 60 mg kg jour, donc on sûr l'efficacité, la fièvre elle est. Parfois, il y a la différence de la 60 mg kg jour, l'efficacité est efficace à 100%. Diapo. Donc l'enfant ayant un poids 27 à 40 kg, c'est environ 8 حتى 13 عام. Donc la posologie هنا كنقدروا نعطيو un comprimé ديال 500 mg par prise à renouveler au bout de 6 heures sans dépasser 4 comprimés par jour. يعني l'enfant اللي عنده من 8 سنين حتى 13 عام 27 40 kg نقدر نعطيه 500 mg 4 fois par jour. ما نفوتش 6 ديال ما نصحيش نوصل ديك الساعه لا دوز توكسيك. L'enfant ديال 41 كيلو حتى 50 يعني من 12 à 15 ans la posologie نعطيه 500 mg mais هنايا نعطيه chaque 4 heures. الشيء الاول كنعطيه chaque 6 heures الثاني نقدر نعطيه chaque 4 heures. Donc هادو هما غير دي رابيل جو سي كو vous les connaissez très bien je sais راهم مكتوبين mais حنا غير pour accentuer le point على هاد surtout حيت عند l'enfant كما قلنا لا sensibilité كتكون الله خصنا نعطيه لا دوز بريسيز وما نعطيهش une dose qui est toxique. Diapo. Ça, c'est la bulle, 15 ans, un comprimé 500 TIA, et des rappels que nous connaissons tous. Diapo. La grossesse et l'allaitement, c'est une molécule qui a une excellente tolérance, donc nous pouvons appeler la femme enceinte et la femme qui allait sans aucun souci. Diapo. Cliquez là. يعني تكون حياتها بالحمى يعني غيكون تعب ما غيكون ارهاق غيكون